بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أساتذتي الأجلاء، نشكر الله تبارك وتعالى على أنه جمعنا مرة أخرى، وهذا هو اليوم الثالث من البداية، واليوم الثاني بالنسبة إلى هذه الدورة، واليوم الأول لمذاكرتنا إن شاء الله عز وجل. فالأشياء التي أقدم كلها تتعلق بالطلاب، وجلستنا هذه للمذاكرة، وحسب النظام فقط هذا الترتيب، وأنني جالس هنا وأنتم جالسون هناك، وقد قلت للأستاذ عبد الرحمن أنني أيضا أجلس هنا، ولكن هناك نظام التسجيل، فلذلك أنا مضطر أن أجلس هنا، فعفوا ومعذرة إليكم. الحمد لله، اليوم كان يوما ثالثا لدورتنا للطلاب. في اليوم الأول قد أعلن عن هذه الدورة، وفي اليوم الثاني قدم الطلاب أسماءهم وشاركوا في الاختبار، وفي اليوم الثالث أي اليوم قدمت أمام الطلاب بعض الأشياء البدائية الأساسية المفيدة في مجال تعلم اللغة العربية، وهذه الأشياء قد سجلت وستقدم إن شاء الله في صورة الفيديو في أقرب وقت ممكن. فأنا أبدأ كلامي اليوم بتلك الأشياء التي قدمت أمام الطلاب، يمكن أن تكون مفيدة لنا كذلك في بداية هذه الدورة. فالشيء الأول، في أي مجال وفي أي عمل أي علينا أن نبين أمام الطلاب الطريقة الصحيحة المناسبة لتعلم اللغة العربية. لا بد أن تكون الطريقة صحيحة، ولا بد أن تكون الطريقة مناسبة للطالب. وقدمت المثال أنني أريد أن أذهب إلى مدينة نندوربار، فأول شيء علي أن أعرف كيف السبيل إلى ذلك، وما هو الطريق، أي الطريق الصحيح. هذا الشيء الأول. والشيء الثاني المناسب، لأن هناك كفاءات الطلاب مختلفة ومهارات الطلاب مختلفة، فعلينا أن نختار طريقا صحيحا ومناسبا كذلك لكل طالب. كما الطبيب لو يذهب إليه المريض، في بعض الأوقات نرى أن مريضين ابتليا بمرض واحد، ولكن يعطي دواءين مختلفين لكليهما نظرا إلى ما هو يناسب له. فهذا هو الشيء الأول. والشيء الثاني الذي أركز عنايتي الخاصة به
وهو تصحيح النية، وليس للآخر بل هذا لنفسي أولا. والثالث التوكل على الله، وهذه الآية التي تلوت بالأمس أيضا: نحن عزمنا وأردنا والتحقنا، فالآن علينا أن نكمله. ولا شك أن هناك موانع وحجب ومشاكل وصعوبات وأشغال أخرى تتراكم علينا وتهاجم علينا، ولكن مع ذلك نتوكل على الله ونقوم بالاستقامة. فهذا هو الشيء الثالث. والشيء الرابع: في كل عمل الدراسة لابد أن تكون عندنا كراسة، ولذلك أوزعت فيما بينكم أيضا. وأقول للطلاب أن تكون عندهم كراسة للأعمال اليومية والواجبات المنزلية، ومذكرة لكتابة الألفاظ والمفردات والتعبيرات. وفي هذا أقول للطلاب: لا تروا هذا الشيء سهلا، ولا تروا هذا الشيء تافها، أي المذكرة لا تروه تافها، بل هذا عمل عظيم. وفي بعض الأوقات الطالب يبدأ هذا العمل في زمن طلبه للعلم، ويجمع الألفاظ والمفردات والتعبيرات والمصطلحات وما إلى ذلك من الأشياء التي تتعلق باللغة العربية، وبعد التخرج هو ينظر تلك الأشياء مرة أخرى، ثم يرتبها ويهذبها ويثقفها، وبعد ذلك يصدرها في صورة كتاب فيكون مصنفا. وأمثلة كثيرة في هذا، كما على سبيل المثال كتاب مما راقني، هذا كتاب للأستاذ خالد ضياء الصديقي الندوي. أثناء طلبه للعلم هو جمع هذه الأشياء وبعد ذلك أصدره في كتاب، فهذا الشيء صار مفيدا له وللآخرين كذلك. والشيء الخامس: نقول للطلاب ونركز عنايتنا على صلاة الحاجة مع الدعاء. والشيء السادس: اتباع الإرشادات بالمواظبة، لأن كل عمل يحتاج إلى المداومة والاستقامة، ولذلك الله تبارك وتعالى قال: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. وسئلت عائشة رضي الله عنها: كيف كان عمل النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: كان عمله ديمة، أو ألفاظ أخرى: وأحب الأعمال إلى الله أدومها. فهذه الآية وهذه الأحاديث تدل على المواظبة، ولذلك يقال: الاستقامة خير من 1000 كرامة. والشيء السابع: أقول للطلاب: الجهد المسلسل مع العزم المصمم. وهنا أبين نكتة غريبة وعجيبة للغة العربية، أن ألفاظ اللغة العربية تدل على معناها بنفسها. على سبيل المثال هذا اللفظ المسلسل، فهذا اللفظ يدل على التسلسل ويطالب منا التسلسل. وكذلك المصمم، العزم معناه الإرادة القوية، ثم هناك الصفة مصمم، أي لو ننطق هذه الكلمة مصمم فيرى أننا أخذنا مطرقا وضربنا مرة ثم مرة ثانية، المصمم. فهذه الأشياء السبعة نقدم أمام الطلاب وقدمناها اليوم. ففي بداية أي أمر، وخاصة في تعلم اللغة العربية، لو نقدم هذه الأشياء البدائية الأساسية أمام الطلاب في بداية السنة الجديدة الدراسية، فهذه الأشياء تكون مفيدة للطلاب إن شاء الله عز وجل. وأما موضوعنا اليوم لهذه الجلسة
مرة سابقة حينما التقينا قبل شهر فكانت الكلمة مشتملة على 7 نقاط. مرة سابقة قبل شهر حينما التقينا في هذا المكان فكان الكلام مشتملا على 7 نقاط والفيديو مسجل. فهذه الأشياء كانت: الشيء الأول تحبيب اللغة، الشيء الأول تحبيب اللغة أي اللغة العربية، والشيء الثاني تسهيل اللغة، والشيء الثالث تقسيم اللغة، والشيء الرابع تقديم الأمثلة الجيدة، والشيء الخامس تكليف الطلاب بنشاطات مختلفة، والشيء السادس تشجيع الطلاب بكلمات وجوائز، والشيء السابع تنفيذ البرامج الجديدة. فهذه هي 7 أشياء قدمت في الكلام السابق وفي الجلسة السابقة الأولى. فنظرا إلى دورتنا للطلاب رأيت من المناسب أن نبدأ كلامنا بتقسيم اللغة العربية أي الشيء الثالث. أعيد مرة أخرى: 7 أشياء: الشيء الأول تحبيب اللغة، والشيء الثاني تسهيل اللغة، والشيء الثالث تقسيم اللغة، والشيء الرابع تقديم الأمثلة الجيدة، والشيء الخامس تكليف الطلاب بنشاطات مختلفة، والشيء السادس تشجيع الطلاب بكلمات وجوائز أي معنى تشجيع معنوي ومادي، والشيء السابع تنفيذ البرامج الجديدة. فحسب الترتيب تحبيب اللغة هذا أول شيء، ولكن هذا معروف فلذلك أنا أنتقل إلى الشيء الثالث وهو تقسيم اللغة العربية. وهذا هو الشيء المهم في تدريس اللغة العربية كذلك، هذا هو الشيء المهم في تدريس اللغة العربية كذلك. وهذا الشيء معروف أن الشيء حينما يقسم فيكون سهلا، والأعباء والأشغال وكذلك الوظائف حينما تقسم فتكون سهلة. فكذلك اللغة مجموعة من الأشياء المختلفة، اللغة مجموعة من الأشياء المختلفة. والأقسام المعروفة في كل لغة، الأقسام المعروفة في كل لغة هي 4: أي النطق والاستماع والقراءة والكتابة. النطق والاستماع والقراءة والكتابة. أو يمكن أن نغير الترتيب شيئا وهو الاستماع والنطق والقراءة والكتابة، هذا أحسن. الاستماع والنطق والقراءة والكتابة، وهذا هو الترتيب المناسب والمفيد والمؤثر والطبيعي لتعلم اللغة. والمثال في ذلك واضح: نفكر في الطفل الصغير، نفكر في الطفل الصغير حينما يلد، فأول عمل يقوم به هو عمل الاستماع. والإسماع له أهمية في الشريعة الإسلامية، أهمية كبيرة،
فلذلك أمرنا كل ولد وكل طفل حينما يلد فأول عمل نقوم به هو الأذان والإقامة في أذنيه. الأذان والإقامة كلاهما وفي أذنيه. فلو نفكر في هذا المثال فنرى واضحا جليا أن البداية في اللغة بالاستماع. البداية في اللغة بالاستماع، وبعد تأتي مرحلة النطق والتكلم. أي يمكننا أن نقول أن مرحلة النطق ومرحلة الاستماع تبدأ من ولادته، وعلى الفور تبدأ مرحلة النطق أيضا. هو يتكلم أي يبكي، وهذا أيضا كلامه. لو يعرف شيئا آخر فهو يتكلم به، فهو لا يعرف إلا ذلك، فلذلك هو يصيح ويبكي. وبعد سنة أو سنتين أو 3 سنوات و4 سنوات حسب مهارات الطفل تأتي مرحلة القراءة، وبعد ذلك تأتي مرحلة الكتابة. فالآن لو نرى هذه المراحل بهذا الترتيب ونرى نظامنا فنرى هناك تغييرا معاكسا. الطلاب في مدارسنا عامة هو يلتحق بالصف الأول العربي ويبدأ من هذه المراحل بأي شيء، بالقراءة والكتابة، بالقراءة والكتابة، ويقرأ ليس فقط يوما أو يومين أو 3 أيام ولا شهرا ولا شهرين ولا 3 شهور، بل يقرأ ويكتب سنة، سنتين، 3 سنوات، 4 سنوات، وبعض الطلاب يكملون 10 سنوات لتكون 10 كاملة، تلك 10 كاملة. ولكن عامة لا تأتي مرحلة النطق والاستماع. فالنتيجة واضحة، حينما لا تأتي المرحلة فكيف هو يستطيع أن يتكلم ويفهم حينما يسمع؟ فأما مرحلة القراءة والكتابة فالجهود كثيرة لمرحلة القراءة والكتابة، الجهود كثيرة، وهذا تدريس الكتب النحوية والصرفية والبلاغية والأدبية، هذا من ناحية مرحلة القراءة والكتابة. أما السؤال الذي يبقى أمامنا فهو من ناحية النطق والاستماع. فاليوم إن شاء الله عز وجل سنتكلم حول الطرق والوسائل في تعليم اللغة العربية وتعلمها نطقا. وهذه الصفحة التي ترونها أمامكم في الأصل هذه الصفحة مأخوذة من كتاب مشاكل في تعلم اللغة العربية أسبابها وحلولها، وهذا الكتاب يشتمل على 10 مقالات حول هذا الموضوع، حول هذا الموضوع، مشاكل في تعلم اللغة العربية أسبابها وحلولها. وفي الحقيقة هذا الكتاب مجموعة المقالات التي قدمت في الحفلة الافتتاحية لدورتنا التدريبية السابعة أو السادسة التي عقدت في جامعة رياض العلوم بقرية أو مدينة كوسمبا قريبة من مدينة سورت بولاية غجرات. فهذا الموضوع قد قدم إلى هؤلاء الكتاب قبل شهور، وهم درسوا حول هذا الموضوع وبحثوا
وبعد ذلك رتبوا هذه المقالات، فصارت هذه المجموعة مفيدة جدا في هذا المجال. ومن تلك المقالات هناك مقالة للأستاذ خالد ضياء الصديقي الندوي الذي ذكرت آنفا في صدد كتابه مما راقني. فهذه هي مقالته. هو بدأ بهذا الشيء، أي بمراحل تعلم اللغة العربية من النطق والاستماع والقراءة والكتابة، وبعد ذلك أخذ هذا الموضوع الطرق والوسائل في تعليم اللغة العربية وتعلمها نطقا فقط. فأول شيء ذكر هنا منع الطلاب التكلم بأي لغة غير العربية بشكل دائم، وعدم السماح بالسؤال بغير العربية، وحثهم على المحادثة الدائمة بين الأصدقاء والزملاء من دون خجل أو تحرج، وغير مبالين بضحك الضاحكين وسخرية الساخرين عند الأخطاء الواقعة أثناء المحادثة والتكلم. وأرى أن هذا الشيء هو الشيء الأساسي. لو نشأ هذا الشيء وأنشأنا هذا الشيء، فأرى أن كثيرا من الصعوبات ستزول بعد هذا الشيء. فلذلك ولكن هنا ينشأ سؤال: كيف يمكن ذلك؟ ينشأ السؤال: كيف يمكن ذلك؟ ففي دورتنا نحن في اليوم الأول أعلن أن هذا يومكم الأول في هذه الدورة، فيمكنكم أن تتكلموا بأي لغة، ولكن من الغد لا يتكلم أي طالب إلا باللغة العربية أو بلسان التعريب، باللغة العربية أو بلسان التعريب، أي معناه استخدام الألف واللام أو التنوين. ولو يستخدم أي لفظ آخر فأولا يقدم الغرامة وبعد ذلك يذكر السبب. أي لو يستخدم أي لفظ آخر غير العربية أثناء كلامه فهو أولا يقدم الغرامة 10 روبيات، وبعد ذلك يذكر السبب. وفي المرة الأولى يقدم 10 روبيات، وفي المرة الثانية 20 روبية، وعامة لا تأتي النوبة لتقديم الغرامة مرة ثالثة. لا تأتي النوبة، عامة لا تأتي النوبة، لأن هناك نحن نركز عنايتنا بإنشاء البيئة وتكوين البيئة، وإنشاء البيئة وتكوين البيئة لا يأتي بأي كتاب، ولا يأتي بالأمر كذلك، لا يأتي بالأمر، أي نأمر عليكم أن تتكلموا باللغة العربية ونحن لا نتكلم، أو نقول للطلاب ولا نشارك معهم، فالأمر لا يكفي. علينا أن نقدم مثالا كما هنا ذكر بشكل دائم، وإن لم يمكن هنا تكون بيئة ل20 ساعة، فالأثر يبدأ عاجلا والنتيجة تظهر في وقت قليل. ولكن إن لم يمكن في شهر يمكننا في شهرين، يمكننا في 3 شهور 4 شهور أو في سنة. ولو نجحنا في سنة فهذه أيضا تجارة رابحة. وخاصة هناك هذا الشيء مهم جدا من دون خجل أو تحرج. نحن نشجعهم، نقول لهم: لماذا تخافون؟ الكلام
الذي كنتم تتكلمون به باللغة الأردية انقلوها إلى العربية. وهناك طريقة، والشيء ظاهر أن الطالب ونحن أيضا، ليس الطالب، نحن أيضا حينما نريد أن نتكلم في مكان جديد أو في موضوع جديد فيحول حجاب ويظهر مانع، فنقول للطلاب أولا نقول له تكلموا، فبعض الطلاب يبدأون على الفور، فنرى من الذي ما بدأ إلى الآن، فنسأله لماذا ما بدأت؟ لماذا لا تتكلم؟ فعامة تأتي المشكلة أنه يريد، ولكن بعض الأشياء تحول، والأشياء كثيرة. من تلك الأشياء عدم الاطلاع على الألفاظ والمفردات التي يستخدمها أثناء كلامه، فنقول له قل تلك الجملة بالأردية، تكلم بتلك الجملة بالأردية. على سبيل المثال طالبان يتكلمان وفجأة سكت طالب آخر، فمعنى ذلك أنه يواجه الصعوبة، فنسأله فهو يقول أي جملة؟ मेरे वालिद ने फ्रिज खरीदी، هو يريد أن يقول هذه الجملة، وهو يعرف मेरे वालिद والدي خريدنا اشترى، ولكن هو لا يعرف معنى الفريج، فقط بسبب هذا اللفظ الواحد هو لا يتكلم. هو يعرف معنى خريدنا اشترى ومعنى मेरे वालिद والدي، ولكن لفظ واحد ظهر أمامه ومنع سبيله، فقط بسبب ذلك اللفظ الواحد هو لا يتقدم، فحينما لا يتقدم يتخلف، حينما لا يتقدم يتخلف. فعلينا أن نفكر ما هو المانع الذي يمنعه من التقدم إلى الأمام، فنقول له هذا اللفظ لا تعرف معناه، ففكر، أنت قرأت هنا وقرأت هنا وقرأت هنا، يمكنك أن تبحث في هذا الكتاب أو في هذا الكتاب أو في هذا القاموس، ومع ذلك لم يعرف ولم يطلع عليه، فنخبره. ففي هذا الوقت لو نخبره فيراه ذلك نعمة عظيمة، وحينما يتقدم فبعد ذلك لا يقف أبدا، لأنه قد عرف الطريق. الآن لو واجه أي مشكلة في أي مكان فهو يتوجه إلينا ويسألنا ويطلب تفسيره أو تفصيله منا، فهذا هو الشيء الأول. والشيء الثاني تكليف الطلاب بالوقوف أمام رفاقهم والإجابة عن أسئلتهم 5 دقائق، وهذا يمكن لكل أستاذ الذي يدرس كتب اللغة العربية والأدب العربي 5 دقائق كل يوم، أو حصة من الأسبوع، حصة من الأسبوع. وهذان شيئان مختلفان، التكلم بين الطلاب هذا شيء مختلف، والتكلم أمام الطلاب هذا شيء مختلف. فرق، التكلم بين الطلاب شيء مختلف، والتكلم أمام الطلاب. وهذا هو ترتيبنا للتكلم والمحادثة. أولا نقدم الموضوع ونقدم الألفاظ المتعلقة بذلك الموضوع. على سبيل المثال نبدأ الحوار والتحادث باللغة بالتعارف، نبدأ التحادث بالتعارف،
ونقدم الألفاظ المتعلقة بالتعارف. فالطلاب أولا يتكلمون فيما بينهم نصف ساعة حسب الوقت، نصف الوقت، وأما النصف الباقي فندعوهم أمام الجميع وهم يتكلمون. ففي النصف الأول هم عامة يتكلمون بغير أي تحرج، لأنهم يتكلمون فيما بينهم، وذلك الوقت يعطيهم الشجاعة والجرأة، فبعد ذلك يستطيعون أن يتكلموا أمام الطلاب. وكذلك استعمال كل الأدوات والوسائل التعليمية الحديثة المتاحة، مثل توظيف الراديو، هذا قبل، ولكن يمكن استخدام موقع اليوتيوب، أو وسائل التواصل الاجتماعية، أو الاستماع للقنوات الإخبارية العربية التي تلتزم الفصحى، أو كل طريقة يمكن بها التقاط كلمة عربية، التقاط كلمة عربية جديدة. وبعد حث الطلاب على التكلم باللغة العربية في البيت والشارع والمطعم والسوق والحديقة، ولا ينبغي حصر نشاطاتها في الفصول الدراسية أو الحرم المدرسي أو المحيط الجامعي. فلذلك نقول للطلاب: عليكم أن يكون كلامكم بالعربية، وطعامكم بالعربية، وشرابكم بالعربية، حتى منامكم بالعربية. ولو ترون أي رؤية فترون رؤية عربية. حث الطلاب على مصاحبة العرب أو مرافقة الناطقين بالضاد إن أمكن، ليأخذ منهم اللغة بشكل جيد، وهذه الفرصة ما شاء الله متاحة في هذه الجامعة. طرح فكرة السفر في العطلة وزيارة بعض الدول العربية لممارسة التكلم بشكل واسع. وعامة حينما نقول هذا الشيء فالسامعون هم يقولون: كيف أنتم تقولون بهذا الكلام؟ كان هذا صعبا قبل كورونا وأصعب بعد كورونا. ولكن التواصل الاجتماعي سهل هذه الأشياء. هذا الشيء يكون مفيدا لنا أيضا. أقول للطلاب والمشاركين في دوراتنا: في قديم الزمان قبل 50 سنة أو 40 سنة، لو يريد أو يفكر أي واحد أن يذهب إلى أي دولة عربية، فكان عليه أن يفكر سنة، ثم يستعد سنة، ثم يذهب بعد سنة، قبل 50 سنة تقريبا. ولكن في هذا الزمان كان سهلا، وكثير من الناس كانوا يذهبون ويستفيدون. ولكن في زمن كورونا صار صعبا. ولكن بسبب التواصل الاجتماعي هذا الاستفادة صارت سهلة، والمقصود الاستفادة. فيمكننا أن نستفيد من خطباء العرب وعلماء العرب، ولا حاجة أن نذهب إلى دولة أخرى، بل لا حاجة أن نذهب إلى ولاية أخرى، ولا حاجة أن نذهب إلى مدينة أخرى، ولا إلى قرية أخرى، بل لا حاجة أن نخرج من بيتنا ولا غرفتنا، بل نستطيع أن نستفيد بجوالاتنا، بطريقة جوالاتنا. ويمكن أن نستفيد من الأحياء والأموات كذلك، خطبهم مسجلة، فيمكننا أن نستفيد، ويمكن أن نقدم هذا الشيء أمام الطلاب أيضا، فهذا يكون مفيدا. تحفيظ الطلاب أيام الأسبوع وأشهر السنة والفصول والأرقام. في هذه الأشياء عامة الطلاب هم يخطئون، مع أنهم يحفظون هذه الأشياء في الصف الأول بل قبل الأول. ولكن في أي صف لو نقول أسمعوا أيام الأسبوع أو أشهر السنة، فعامة بعد 5 أيام ينتهي الأسبوع، وبعد 6 شهور تنتهي السنة عامة. فأحسن أن نكرر هذه الأشياء في كل سنة، ونستخدم ونعطيهم فرصة للاستخدام. والطريقة سهلة،
خاصة في حصص اللغة العربية والأدب العربي، حينما ندخل في الفصل فنقول لأي طالب أن يقوم ويبين ما هو اليوم وما هو تاريخ اليوم والإسلامي والهجري والميلادي. فهذا الشيء يفيد الطلاب كذلك في بيان الأعداد، ونعرف معرفة جيدة أن أصعب الأشياء في العبارة العدد، ولذلك كثير من الناس يقرؤون العبارة بكل سرعة، وحينما ينتهون إلى العدد فيقولون 140. فليس المعنى ذلك أنهم لا يعرفون، ولكن هذا الشيء لا يكفي له المعرفة، بل يحتاج إلى الممارسة. وبعد، سؤال الطالب دائما عن كل فكرة بشكل واسع. نعطي الفرصة ليسألوا، بل علينا أن نخرج السؤال. وبعد إجراء بعض المسابقات بين الطلاب، سنتكلم حول هذا الموضوع إن شاء الله. وفي الأخير هنا قال: ولا يغيبن عن البال أن تعلم اللغة العربية كأي لغة أخرى جد يسير على من يحاول تعلمها نطقا وتحدثا. عامة نحن نرى أن القراءة والكتابة سهلة، ولكن النطق أسهل من المراحل الأخرى. وبالتالي خطابا وارتجالا بشكل شفهي، لأن تلقي أي لغة نطقا سهل جدا إذا استمرت المحادثة وتبادل الخطاب بها. فهذه الأشياء سنرسل إن شاء الله هذه الورقة إليكم ويمكنكم أن تطالعوها. وفي الأخير أريد أن أبين أمامكم الكتب المفيدة تفيد مطالعتها في تدريس اللغة العربية. هناك كتب كثيرة، ولكن أولا أرى من المناسب أن نطالع، خاصة الذين يريدون المهارة في تدريس اللغة العربية والأدب العربي، فعلينا أن نطالع كتابا مهما جدا، بل كتاب مشجع في هذا المجال، وهو كتاب وكوه كنكيبات للأديب الشهير الكبير العلامة نور عالم خليل الأميني رحمه الله رحمة واسعة. هو قد صور مدرسة اللغة العربية في ذلك الكتاب. فأنا أيضا إن شاء الله أطالع، قد طالعت من قبل ولكن الآن أطالع مرة أخرى، وألتمس منكم كذلك لو طالعتم فطالعوا إن شاء الله مرة أخرى. هذا الكتاب يفيدنا كثيرا في كل مجال، وخاصة في مجال تعليم اللغة العربية، كيف كان يبذل جهوده وكيف كان يفكر في إنشاء الذوق العربي في الطلاب، حتى نشأ جيل جديد قام بنشر اللغة العربية وحفظها وصيانتها، أمثال العلامة نور عالم خليل الأميني رحمه الله، وأمثلة أخرى كثيرة. وكذلك الكتاب الآخر الذي أمامكم هذا مشاكل في تعلم اللغة العربية، أسبابها وحلولها، هذا أيضا يفيدكم جدا إن شاء الله في هذا المجال. والشيء الثالث لغة المسلم للشيخ موسى العراقي، وهذا الكتاب موجود في صيغة PDF كذلك. والشيء الرابع العربية المعاصرة للشيخ موسى العراقي. فهذه الطلاب لو نطالعها هذه الكتب لو نطالعها فتفيدنا إن شاء الله عز وجل في مجال تدريس اللغة العربية. وأما الكتب التي نقول للطلاب أن يطالعوها، فمن تلك الكتب كتاب صغير جدا باسم نقش معتبر.
نقش معتبر. في هذا الكتاب قد جمعت الصعوبات التي يواجهها الطلاب مع أسبابها وحلولها. عامة نحن نتكلم عن المشاكل، عامة لا نتكلم، ولو نتكلم فنتكلم عن المشاكل ولا نبحث عن الأسباب، ولو بحثنا فلا نذكر الحلول. ففي هذا الكتاب مشاكل، وكذلك في نقش معتبر حسب الطلاب حاولنا أن نبين فيها المشاكل وكذلك الأسباب والحلول. والكتاب الثاني حرف شيري. وفي حرف شيري قد بين الشيخ نور عالم خليل الأميني رحمه الله، هو أيضا قد بين بالتفصيل في صفحات كثيرة أن النطق أسهل من المراحل الأخرى، فيمكننا أن نطالع ذلك. والكتاب الثالث منتخب تعبيرات للأستاذ علاء الدين الندوي. والكتاب الرابع عربي زبان، هذا للدكتور عبد الحميد أطهر الندوي، وهو مصنف هذا الكتاب كذلك، هذا القاموس. والكتاب الخامس مما راقني. فهذه هي بعض الأشياء التي قدمنا أمامكم، وهذه ورقة التي قدمت أمامكم. سنستمر حسب ذلك لدورة الطلاب إن شاء الله. فهنا ما هي الصعوبات التي يواجهها الطلاب في التكلم والنطق بالعربية؟ فالصعوبات التي تجربتم أنتم فتكتبون هنا فقط في هذا، وفي الأسبوع القادم في القراءة بالعبارة العربية، وهكذا في كل أسبوع. ولكن بالغد تقدمون الصعوبات التي يواجهها الطلاب، ثم إن شاء الله في هذا الوقت تجمعون هنا.